بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم نخدمو لا سيري نيميرو 3. نبداو البريمي اكزرسيس. قلنا à quelle couche du modèle OSI appartient chacune des tâches ou chacune des points suivants. Donc, premier point, c'est le support de transmission est une fibre optique. Bon, d'abord, تفكر قبل شنو هو الموديل OSI. شكون يقدر يفكرني؟ ولا لي كوش تاع الموديل OSI لي شافي ولا لي ريفيزا. couche physique, couche physique, data link. اوكي تري بيان. ولا ابليكاسيون صح. قلنا باللي وي تري بيان. قلنا لافورماسيون كي تخرج مع الترانسميتور ولا قبل ما تجوز قبل ما تخرج تجوز على مراحل. الاولى هي كوش ابليكاسيون وين لاطرام ولا الميساج يتشكل يتفورما. الثانيه بون نستدرك حاجه برك، هما في الحقيقه هما كاينين سبعه بصح حنا في لي بوس دو تيران ولا في لي بوس اندستريال جينيرالمون كاين ثلاثه برك نلقاو. باسكو علاش لي بروتوكول كومونيكاسيون اندستريال يكونوا بلو سامبل تاع لي بروتوكول كومونيكاسيون انفورماتيك. تقول جينيرالمون لقاو ثلاثه برك في الاندستري، دونك هادو اللي ركزوا عليهم بزاف هاد ليكزارسيس. قلنا بدينا في كوش ابليكاسيون، قلنا لي هي الاولى ولا هي الاخرى صافي كاع كيفاش يبدا، اللي فيها تشكل لاطرام دونك الميساج يتنكتب تما. دوزيام كوش هي الكوش داتا لينك. كوش داتا لينك هي اللي تحكم هذا الميساج اللي تشكل في كوش ابليكاسيون وتحطو ولا تبعتو في لاكوش فيزيك. لا ديرنيير لاكوش فيزيك اللي هي لاكوش دو ترانسميسيون ولا هي سيبور دو ترانسميسيون، معناتها هي الوسيله اللي حنعتمدها واللي حنستعملها باش نبعث الميساج تاعي صح. دونك انا ليكزارسي دوموندي منكم هاد لي بوان هادو من ا حتى جي كل واحد فيهم لواش ينتمي. بدينا مع الاول برومي بوان، قلنا سيبور دو ترانسميسيون تي فيبر اوبتيك. دونك انا واش من كوش رانا فيزيكو. انا في لاكوش فيزيك صح، بس كاين نحكي على سيبور دو ترانسميسيون دونك هذه سهله. دوزيام بوان bon le calcul du code de contrôle d'erreur. قلنا باللي لي ميساج كي تبعثو الحاجه الاولى ترانسميتور كي تكون نور ما يتشكل الميساج يكالكولي كود ديرور ابارتير من هذا الميساج. سي ان كود اللي يمثل هذا الميساج، سا ديبون دو سيروي بيت 16 32 سا ديبون. دونك ان كالكول افير عمليه حسابيه بهذا الاطرام، تخرج نتيجه، هاد النتيجه تنحط في لاطرام تنبعث معاها، وبعد كي يطلع كيلحق الميساج للريسيبتور واش يدير يعاود نفس العمليه الحسابيه ويفيريفي اسكو يلقى كيف ولا لا. اذا لقى نفس النتيجه معناتها الميساج صحيح، معناتها ما صرا والو في الطريق كيما تنبعث كيما لحق. اذا لقى ديفيرونس يعرف بلي الميساج غلط، معناتها كان فيها ان بيت تبدل ولا حاجه هكذا. دونك الكالكول دو كود ديرور بون كسوا في افون لا ترانسميسيون ولا في لا فيريفيكاسيون في لا ريسبسيون وين يندار لا كوش ابليكاسيون. في لاكوش ابليكاسيون صحيح. هما كاين لي دو كا، يقدر يكون كوش ابليكاسيون في سارتان بروتوكول ويقدر يكون تاني في كوش داتا لينك، يقدر يكونوا بين زوج. دوك نشوفوا ان شاء الله في الدوزيام شابيتر نشوفوا ان اكزامبل وين الكالكول ديرور ولا الكود ديرور يتكالكولا في لاكوش ابليكاسيون، ونشوفوا اكزامبل في التروازيام شابيتر وين الكود ديرور يتكالكولا في لاكوش داتا لينك. شيخ وي درنا ستاج على اللي اسمه كوميونيكاسيون با ستاسيون فيسات بار ساتيليت. هذه ستاسيون كاين ستاسيون فيسات هذيك تاع التلفزيون ستاسيون فيسات اها هذيك لي رادار الكبار هذوك. اها كاين يستقبل مع الساتيليت ولا يبعث
يبعث ويستقبل لي دو. اه اه. كاين واحد لا ميثود يقولوا لها بيتريت، المهم اللي راك تهضر عليها باش يشوفوا يكومباريو لي دوني تاعنا، امم. يشوف فيهم ديفو ولا لا. اه. امم. يقولوا لها بيتريت. بيت رايت. بيتريت يعني. امم. امم. طيب بيان. اشكو هذه عندها كوريسبوندونس مع واش انا نقرا ولا خاطي؟ هما كاع لي ميثود دو ترانسميسيون ولا في كاع لي دومين، سوا بون انت كحكي في دومين تاع تيليكوم، اه. سوا دومين تاع تيليكوم ولا لي بوس اندستريال ولا البوس انفورماتيك، كاع فيهم ان كود ديرور و فيريفيكاسيون. الترانسميتور يكالكولي ان كود يحطو، الريسبتور يفيريفي. دونك. مي سي انتيريسون واش قلت. دونك وين درت ستاج هذايا؟ بروكم صاد في حضره. واش كاين تما؟ كاين قناة تما ولا؟ لا لا، هي هما كيش يخدموا يديروا لي انستالاسيون تاع هذوك لي رادار. رادار. هما اللي يخدموا انستالاسيون تاع لي رادار اسمها هذوك باغ اكزومبل. رادار ولا تلفزيون ولا شغل؟ هي سا ديبون ليوتيليزاسيون تاعهم، باغ اكزومبل الشركه تاع اوريدو حبت دير كاش رادار تريسيفي منه ما على باليش ولا، عيط لهذه الشركه هي اللي دير لهم انستالاسيون. بون كوم رادار علاش؟ الكونفيغ. رادار واش يدير؟ رادار اللي ديتكتيو به الطياره، يديتكتيو به لي فييكول يطيروا. هذا واش يدير الرادار؟ قصدي لا بالك. ترانسميسيون شغل اونتان. اونتان غلط. ولي يبعث ويرسوفي ديزانفورماسيون. فوالا. كومونيكي مع فوالا. ساتيليت. اه. وكيفاش يبوانتيوه ديريكتومون ساتيليت وكاع هاد الصوالح. طري بيان طري بيان. بون نروحو للبوان سي. transmettre les données avec un débit de 200 kilobits par seconde. واش رايكم هنايا؟ ماكوش داتا لينك. داتا لينك وي طري بيان. دونك داتا لينك هو اللي يحط لي دوني يحطهم في لاكوش ابليكاسيون، دونك من تما لا فيتاس تبان ولا تما تسبيسيفيا. بوان دي. Les adresses des nœuds sont encodées sur 5 bits. نعم. Application. Application. Oui. Application. Point E. Les données sont encodées dans le bus en code Manchester. واش رايكم؟ كود مانشستر تلاقيتو به؟ Non. واش ان شي كود تلاقي. يخدم بلي فرون مونطون ولا ديسوندون؟ بعد يكون فرون مونطون 1 يكون فرون ديسوندون 0. دونك يخدم بلي فرون ماشي بلي زيتا، ماشي بلي طا لوجيك تاع السينيال كاري ولا تاع السينيال بينار تاعي، يهموني لي فرون. دونك سوا فرون مونطون ولا ديسوندون 1 ولا 0. دونك هذا هو كود مانشستر. دونك في رايكم نتوما كود مانشستر؟ دونك عندي ان سينيال يتونكودا بكود مانشستر. في لابليكاسيون هي اللي كاين. في لابليكاسيون. ابليكاسيون. قلنا لابليكاسيون مسؤوله باش تفورمي الميساج. بصح ثم شيخ كي تريسيفي لانفورماسيون ولا تبعثها ثم اللي يصرى كيفاش تكوديها ولا لا. وي بصح انا كي نقول انا لانفورماسيون ولا الميساج يتونكودا في كود مانشستر، مانيش نحوس هنايا على الميساج لوي واش فيه، معناتها اسكو يبدا بلادراس ولا فيه الداتا وين تحط كود ديرور. معناتها انا نهضر في ليطاب فينال مع الاخر كاع خلاص الميساج تشكل خرج مع الميكرو بروسيسور، دو كيفاش من كود يروح لاش من اونكوداج يروح. Physique. فيزيك وي تابعك واش فيزيك. الميساج خلاص تشكت فورما، خرج من الميكرو كونترولور ولا خرج من البروسيسور تاعي، دونك جوست قبل ما يلحق السيبور دو ترانسميسيون، دونك واش من كود حندير به؟ دونك كود مانشستر. دونك نحكي على كوش فيزيك. بوان اف. ترانسماتر لي دوني اون فول دوبلكس. اسكو تلاقيتو بهذا التعبير من قبل؟ فول دوبلكس ولا هالف دوبلكس؟ Non. كي نقولوا اون ترانسميسيون هاف دوبلكس، معناتها معناتها شاك نو يقدر سوا يبعث
ولا يرسوفي اون ميم طون. ويرسو ما يقدرش يدير لي دو اون ميم طون. معناتها كي اون يكون ستاسيون عارف. ولا ان نو ما يقدرش يبعث ويرسوفي في نفس الوقت. دونك هنا في هذه الحاله راني هاف دوبلكس. فول دوبلكس يقدر يدير لي دو. يب. شفتوا علاش؟ يكون عنده ليني دي ليني لا ترانسميسيون ودي ليني واحد اخرين لا ريسبسيون. دونك يقدر يدير لي دو. دونك هنا واش البوان هذا واش تابع؟ مش فيزيك. كوش فيزيك. فيزيك. عرفت لا كوش فيزيك. هنايا لا ديرني بوان vérification de l'adresse de la trame reçue. Les données, data link. Data link. دونك الميساج كي يلحق لي قبل ما يطلع لاكوش ابليكاسيون وين نقرا واش فيه المحتوى اللي فيه ونيكزيكيتي لي كوموند اللي فيه فيريفي قبل اسكو الميساج هذا ليا ولا لا. دونك هذه ندير في داتا لينك. دونك هذا واش كاين برومي اكزرسيس. اللي عنده سؤال قبل ما نروحوا ل دوزيام اكزرسيس. اللي عنده سؤال صح نروحوا للدوزيام اكزرسيس. بون هنا دوزيام اكزرسيس كيما راكم تشوفوا عندي ان بوس دو تيرا اللي فيه ان ماتر ماستر ومعاه دوز اسكلاف. هاد دوز اسكلاف كاين زوج انواع. برومي سميتولكم انبوت موديول. بون كي نقولوا انبوت موديول معناتها فيه دي زونطري لوجيك ولا في الاندستري يستعملوا التعبير تو ريان. معناتها يا كاين يا ما كاش ان ولا زيرو. زونطري لوجيك نيميريك اذا حبيتو. دونك هاد لونطري لوجيك ولا هاد الانبوت موديول يقدر يلحق لو نومبر ماكسيمال دي زونطري تاعو عنده 4 ان 1 ان 2 ان 3 ان 4. بون راهو مبرونشي اون اون دي زونطري تاعو راهي مبرونشيه. دوزيام موديول سي ان موديول انالوجيك 0 دي فولت. دونك فيه دي زونطري 1 و 2 و لونطري 2 راهي كونيكتي. دونك هنايا لا كيسيون تقولكم ديتيرميني لا توبولوجي دو سو بوس. شنو هي لا توبولوجي تاع هاد البوس؟ على حساب واش نورمالمون توبولوجي بوس نو توبولوجي بوس. وعلاش توبولوجي بوس؟ راهم كامل في لا ميم لين ما كاش دي نو ولا راهم كابل واحد يربطهم كاع. مم. دونك كابل واحد لو ميم كابل يجوز عليهم كاع وشاك نو ولا شاك ستاسيون عندها ان سول بورت كومونيكاسيون. دونك راني في لا توبولوجي بوس. دونك كي نقول توبولوجي بوس معناتها الماتر كي يبعث ميساج يرسوفيوه كاع يرسوفي بيسكو كاع كاين كابل واحد برك كاع مراكوردين ليه. بصح شنو شكون يريبوندي غير اللي لادريس تاعو كاينه في الميساج. معناتها الميساج موجه ليه هو باك اللي يريبوندي يعني عنده الحق يريبوندي. بون السؤال الثاني afin d'établir un protocole de communication pour ce réseau, les deux modes d'adressage suivants sont considérés. Bon, le premier mode, des questions. La question تاع المود معناتها الماتر كي يبعث للاسكلاف ولا يبعث للنو يبعث لي زوطخ نو اون كاستيون. هاد الكاستيون كيفاش تكون؟ دونك هنا السؤال واش يقول لكم عندي خيارين معناتها دو مود دادريساج. دونك حنتيديوهم باش نديرو واحد فيهم نديرو به تخيروا به ولا نخدموا به بروتوكول كومونيكاسيون. دونك بريمي مود عندي لا كاستيون تبدا بلا درس تاع النو sur 5 bits والكود دو فونكسيون 1 بيت. شكون يقدر يقول لي علاش خيرنا لا درس تاع النو sur 5 بيت؟ لا درس تاع لي نو ولا تاع لي زيسكلاف علاش درناها 5 بيت؟ تأملوا مليح واش كاين في الشيما الكتريك.
نملو مليح واش فيه. علاش 5 بيت؟ واش قلنا المره اللي فاتت على الريغلاج تاع لادريس؟ كيفاش نريغلي لادريس في ليكستونسيون؟ الو Le nom d'esclave. nombre de D'esclave. nombre d'esclaves. بون هنا عندي زوج بصح ماشي معناتها الماكسيموم تاعي زوج. انا باك خدمت بزوج. ديجا راني ليميتي، ما نقدرش نديسيني لكم ان شيما اللي فيه بزاف. علاش 5؟ لا ريبونس هي في الشيما. اه راهم de A0 à A4. طرا دونك بيان. 5. وشنو هادو A0 A4؟ Les deep هذوك لي ديب سويتش. دونك هادو لي ديب سويتش. لي ديب سويتش سي دي سويتش صغار يطلعوا يهبطوا، عندهم دو بوزيسيون، سوا في الزيرو سوا في الان. دونك بيهم اللي نريقل لادريس تاع شاك اسكلاف. دونك هنايا في الشيمون دايرلي 5 A0 A4. دونك نفهم باللي لادريس دي سور 5 بيت. دونك 5 بيت معناتها هاد الماتر شحال يقدر يكون معاه ان اسكلاف؟ شحال يقدر يكومونيكي مع ان اسكلاف؟ كومبيان؟ دونك 5 بيت شحال نقدر ندير كومبينيزون دادريس؟ puissance 5. ايوا 2 بيسونس دونك 32. دوكا نجو لا ريبونس. لا ريبونس دونك تبدا بلادريس تاع نو. دونك باش الماتر يعرف الميساج منين جا. الكود تاع لا فونكسيون، دونك تاع لا ميم فونكسيون اللي بعتها الماتر. ولي دوني. لي دوني معناتها لافورماسيون اللي دومونداهم الماتر. دونك هنا سوا 4 بيت سوا 24 بيت. بون دوزيام مود. لا كيسيون واش فيها؟ بون دو لا ميم فاصون تبدا بلادريس تاع نو تاع لا ستاسيون. من بعد دوزيام بارامتر عندي بارامتر جديد هو لادريس تاع لا فاريابل. واش معناتها لادريس تاع لا فاريابل؟ نادريسيو بها l'esclave non. بون قلنا لادريس تاع لو نو هي ناتريسيو بها ليسكلاف. تاع شنو لادريس تاع شنو لا فاريابل؟ نعم 1 ou 0. وشنو 1 و 0؟ إيتا ولا إيتا با. بصح انا ماشي نحوس على نيطان، نحوس على دريساج. قلت لكم ندريسيو اون فاريابل. ديجا وشنو هما لي فاريابل؟ كيما شفنا في الكور المره اللي فاتت لي فاريابل. وشنو هما لي فاريابل تاك تشوف الشيما هنايا؟ وشنو الامور اللي يتبدلوا لي فاريابل؟ وشنو هما لي فاريابل؟ هذوك لي سويتش. لي سويتش هادوك يتكونفيغورا مرة برك. Les sorties تاع les esclaves اللي راهم لي سورتي. Ouais. سورتي. راك تشوفيهم سورتي؟ L'entrée. لي زونطري. les entrées plutôt. دونك لي زونطري. عندي هنا 4 وعندي هنا زوج. دونك هادو هما لي فاريابل. اللي اسمهم لي بوان. هما اللي يتبدلوا. هما السورس دانفورماسيون. دونك معلومة اللي تبدل. دونك تقدر تكون 1 ولا 0. هنا عندك النيفو لوجيك اللي يتبدل. دونك هنا واش درت؟ وي شوف كيف يتبدلوا ما فهمتش. هادوما سي دي زونطري. راك تشوف راني ندير الكورسور تاعي ان هادية. سي لونطري. يعني نشوف. دونك لافورماسيون اللي تجيها تقدر تكون 0 تقدر تكون 1. داكور. دونك سي اون فاريابل اللي تاخذ دو فالور. داكور. وهنايا عندي ان دو اونطري انالوجيك. بون اونطري انالوجيك تقدر تاخذ بليزيور فالور. دونك سي دي فاريابل. صح. اوكي صح. بون دوزيام مود نكملو. قلنا عندي لادريس تاع نو. بعد نسبيسيفي الفاريابل. ما تعرفش شنو الفاريابل اللي نحب نعرف لانفورماسيون تاعها. بعد كود فونكسيون. وبعد لا ريبونس كيف لادريس تاع نو، لادريس تاع لا فاريابل، الكود تاع لا فونكسيون و لي دوني.
دونك لي دوني هنا يقدر يكون 1 بيت لا 12 بيت. بار كونت في المود بريسيدون كان عندنا سوا 4 بيت سوا 24 بيت. شكون يقدر يقول لي علاش؟ علاش هنا 1 بيت نريحو في لي زونطري توتوريان ولا لي زونطري نوميريك انالوجيك؟ علاش انا عندي 4 بيت وعندي هنا 1 بيت؟ كاتي 1. شكون يقدر يجاوبني؟ دونك في بريمي مود قلنا لي دون يقدروا يكونوا فيهم 4 بيت في الرام. في الدوزيام مود يجيني 1 بيت برك. وعلاش؟ الجواب واضح نورمالمون. واش ديجيتا نو زيرو ولا نو باش نحكي على ليطا. نو وي بون وي عندك حق. مي علاش هما في لي دو كا عندك نيميريك وديجيتال، مي علاش وحده 4 وحده 1 بيت واحد؟ في برومي مود ما سبيسيفيتش لا فاريابل، دونك مديت غير لادريس تاع لو نو. دونك واش حيرجع لي كي ما سبيسيفيلوش لا فاريابل؟ واش يرجع لي لوجيكمون؟ واش من الانبوت؟ نو يرجع لي كلش مادام ما قلتوش من فاريابل عطيها لي، دونك يعطيهم لي كاع. دونك سي بور سا 4 بيت في لي دوني. في الدوزيام مود نسبيسيفيش من فاريابل، نسبيسيفيش من فاريابل. دونك كي نقولو عطيني السؤال 1 ولا 2 ولا 3 ولا 4، دونك لي دوني شحال ياخدو من بيت؟ ان سول. ياخدو بيت واحد. في لو كات انالوجيك راني حايط هنايا لا ريزوليسيون تاع الA D C ولا تاع الموديل انالوجيك 12 بيت. دونك انا قلت لكم في بريمي مود سوا 24، في الدوزيام مود 12 بيت. دونك شنو يقدر يجاوبني هنايا؟ علاش 24 وعلاش 12 بريمي و دوزيام مود؟ 24 خاطش لا سورت لونتري 1 12 بلس لونتري 2 12 كيدخلوا 12. لي دو. وي وفي الدوزيام مود نو في الدوزيام مود ادريسي وصافي دير واحد صح. دونك سبيسيفيو شكون فيهم؟ صح وي صح. حاجه برك هنا لا درست على فاريابل درناها سير 2 بيت. وعلاش درناها سير 2 بيت؟ لا درست على فاريابل علاش خذت 2 بيت؟ هذا سؤال سهل بزاف. الشيخ عاود لا كيسيون سمعنا. قلت لكم لا درست على فاريابل هنايا في دوزيام مود قلنا سبيسيفيوش من فاريابل نحتاج نعرف لانفورماسيون تاعها. دونك هاد لا درست على فاريابل تاخذ لي 2 بيت في لاطرام، حتى اوكيبي 2 بيت في لاطرام. دونك علاش 2 بيت؟ علاش ماشي 3؟ علاش ماشي 1؟ عندنا 2 زونتري. هناك 4 اونتري صافي دير 2 بويسونس 2 بيت. صح طري بيان. دونك بيسكو ماكسيموم يقدر يكون عندي 4 اونتري. دونك باش نادريسي 4 اونتري 1 بيت ما يكفينيش. 1 بيت نقدر نادريسي 2 برك. ب 2 بيت يقدر عندي 4 ايطا، دونك 4 ادريس. دونك سي بور سا 2 بيت. طري بيان. دونك لا كيستيون A تقول لكم كومون ابيلتون شاك مود دادريساج. دونك هاد لي دو مود هادوما تعرفنا عليهم. قلنا الاولاني يدوموندي لو نو لا ستاسيون، يقول له تبعت له كاع واش عندها، كاع واش عندها كوم انفورماسيون. يدوموندي مع لو نو كاع لي زانفورماسيون اللي عنده.
و دوزيام مود دو كومونيكاسيون يسبيسيفي واش من نونطري ولا واش من فاريابل يحتاج يعرفها. دونك كيفاش نسميو هاد لي دو فاريابل، هاد لي دو مود حكينا عليهم السمانه اللي فاتت في الكور في الورد اف اي بي، كيفاش الورد اف اي بي يدرس لي فاريابل تاعو. دونك بريمي مود يسميوه ديفايس ادريسين ولا ادريساج باغ ايكيبمون ولا ادريساج باغ نو. و دوزيام يسموه فاريابل ادريسين ولا ادريساج باغ فاريابل ولا ادريساج باغ بوان. هذا ما كان مفهوم لحد الان؟ اذا حاجه غامضه ولا سقس قولوا لي. راكم معايا صح؟ دونك نروحو لا كاستيون بي. دونك هنايا donner les compositions des trames question-réponse des deux nœuds pour chaque mode d'adressage en supposant une fonction de lecture. Donc هنايا عندي fonction de lecture من الماتر للاسكلاف، نحتاج نعرف لا كيسيون تاع الماتر و لا ريبونس تاع الاسكلاف بور كاع لي كا لي عندي. معناتها نحتاج كيسيون ريبونس تاع الانبوت موديل كيسيون ريبونس مع الانالوجيك موديل في بريمي مود ولا ميم شوز في دوزيام مود. دونك كلشي عندي حيكون عندي 4 كا كيسيون ريبونس في شاكان تاع هاد لي 4 كا. بون نشوف اسكو نقدر نخدمو هنايا. اوكي بون اعطيت لكم معلومه هنا مع الاخر بالكود تاع لا فونكسيون ليكتور زيرو هكذا. بون داير جا هنايا قلنا لا كود فونكسيون فيه ان بيت برك، بون يكون يا زيرو يا ان. معناتها عندي دو فونكسيون يا اكريتور يا ليكتور. دونك هنايا دوموند لا كيسيون بريسيزات قالت لكم نحتاج الفونكسيون تاع الليكتور، عطيت لكم الكود تاعها. دونك نبداو بالحاله الاولى، نبداو بهذا الموديل. دونك الماتر راح يبعث له دوموند دو ليكتور. دونك على حساب كيما راكم تشوفوا نبداو في بريمي مود. دونك هذه هي لا كيسيون. دونك لادريس بعد الكود فونكسيون رومبلاسيهم لي تشوفوا بور هاد لو موديل انالوجيك كيفاش تكون لا طرام. دونك رومبلاسيو لي لادريس تاع النو والكود فونكسيون. لادريس تاع النو 00110 00 مين تبدا؟ بدا من الهاي. بدا من البوا بلو فور 01100 صح. دونك هادو لي 5 بيت الاولانيين تاع الهضره. ومن بعدها الكود فونكسيون لير 0 عطينا قلنا كوب 0. قلت لك في لافان ديكزارسيس 0. دونك هذه هي لا طرام تاعي. معليش. دونك هذه الطعم تاعك. شوفوا هنا من تحت بالاخضر بالفاري تبان لكم؟ راهي تبان؟ وي صح صح. دونك هاي لا كيسيون كيما قال الزميل تاعكم. دونك لادريس بعدا الكود تاع لا فونكسيون. لو كود دو لا فونكسيون شيخ منين جبناه سمحوا لي؟ عطيت لكم في لافان تاع ليكزارسيس قلت لكم بلي كود فونكسيون ليكتور نعتبره 0 صح. دونك هذه لا كيسيون ولا ريبونس كيفاش تكون؟ دونك هذا هو الموديل تاع لا ريبونس عندكم. دونك كيفاش تكون لا ريبونس؟ كيما الاولى لا دوني ولي دوني كيفاش يكونوا؟ كيفاش يكونوا لي دوني؟ كيفاش نعم تقدروا تعطوني ديريكت لا ريبونس تاع الرولي. وي كيفاش راهو ليطا؟ راهو فارمي طري بيان. الكونتاكت فارمي كيما راكم تشوفوا. بون حنا نقدروا نعتبروا
كل واحد عنده الحريه يخير واش يحب ينتربريتي لافورماسيون كيما يحب. معناتها فيرمي يحب يعتبرو زيرو ولا ان، بصح شنو برك يفهمني. دونك هنايا فيرمي واش تعتبروا، واش تحبوا تعتبروا ان ولا زيرو؟ خلاص كل واحد كيفاش يحب. ليسونسيال تفهموني برك. صح عندي غير هنا برك والاخرين 2 3 4 زيرو ولا ما يهمنيش بيسك ماشي نستعمل فيها. دونك عليك لا ريبونس. دونك لادريس تعاود، الكود فونكسيون تعاود. دونك لي 3 الاخرين دايرهم اكس، معناتها ما يهمنيش، معناتها ديرهم لي زيرو ولا ان وما يهمنيش، والاخراني ان. بون هنا فهمتكم باللي ولا جوستيفيت لا ريبونس تاعي ان كار لو كونتاكت يفهمني. نعاود اللي حاب يعتبر زيرو كونتاكت فيرمي معليش ليسونسيال يفهمني بغا يكتب لي لا ميم فراس هكذا، قال زيرو كار كونتاكت يفهمني. صح نروحو الدوزيام كا، معناتها دوزيام موديول اللي هو الانالوجيك، ليكستونسيون انالوجيك. دونك كيفاش تكون توجور في برومي مود معناتها ادريساج بار ايكيبمون. كيفاش تكون لا كيسيون تاعها، اعطيوها لي. زيرو زيرو. دونك هذه لادريس. ومن بعد ما دير لي غلي كتير. ومن بعد لي كود فونكسيون اللي هو زيرو. صح طري بيان. دونك لادريس اللي هي 1 0 1 0 1 وبعد الزيرو تاع الكود فونكسيون. صح دونك هذا الميساج تاع اللي بعثوا للماتر الموديل انالوجيك. دونك لا ريبونس تاع الموديل انالوجيك للماتر كيفاش تكون؟ الدوني ما نعرفوهاش. بون حاجه قبل ما نروح لي دوني لادريس والكود فونكسيون كيف لي مام صح. لي دوني وهنا انا كاتب لكم هنا 4 ولا 12 ولا 24 بيت. كيفاش حتكون 24 بيت بيسكاني في الانالوجيك. دونك حتكون سير 24 بيت. هنا بيسكاني في التوتوريال يكونوا 4 بيت. بون معلومه برك دي فوا لي بروتوكول اللي عندهم ان بارامتر زياده يسميوه لونغور دي دوني. معناتها قبل ما تقرا لا دوني يقول لك لا لونغور تاعها، يجي كان بارامتر يقول لك معناتها تقرا 4 بيت ولا 24 بيت ولا 12 بيت. دونك سبيسيفي لك. دونك مليح يكون هاد البارامتر مي هاد ليكزارسيس نيجليجا. معليش عندنا غير لي دوني ديريكتومون. دونك باش الماتر كي يجي يقرا يعرف شحال راح يقرا، يعرف وين يحبس افري 4 بيت ولا 24 بيت. دونك هنا قلنا عندنا 24 بيت بيسكاني في الموديل انالوجيك. مولانا 12 بيت يعطيو لك ديفولت. دونك عندي الان ان واش فيها؟ نعم 4 فولت تاع السانسون. الان 2 4 فولت. اها دونك كيف 4 فولت هذيك فاش نكتبها في لاطرام؟ ما ديفولت تعطيك 12 بيت. اها ما نديرو كالكول تاع 4 فولت. نعم نديرو لو كالكول تاع 4 فولت. دونك عطيني ما فهمتش الله مليح. بون ماشي ما فهمتنيش مليح لا فورمول تاعك. ديفولت هي 12 بيت. طري بيان. اها 4 فولت يقابلها اكس. يقابلها اكس فوالا. بارك دو 3. دونك هنا واش رانا نديرو؟ هاد لوبيراسيون واش اسمها؟ كونفيرسيون انالوجيك نيميريك. هكذا دونك كونفيرسيون انالوجيك نيميريك. دونك سي ان موديل انالوجيك يقبل دي زونطري انالوجيك بصح فيها ان بروتوكول دو كومونيكاسيون نيميريك. دونك لازم بالسيف عليه يكون عنده ان كونفرتيسور اللي لافورماسيون انالوجيك ينيميريزيها باش نقدر نبعثها سيطرا. نيميريزيها معناتها نرجعها دي 1 دي 0. هنا عطيت لكم معلومات. قلت لكم بلي هذا الموديل انالوجيك يخدم حتى سير 12 بيت. وقلت لكم بلي لابلاج فارياسيون تاع لي زونطري تاعو يتبدلوا من الزيرو حتى لديفولت. دونك وحدكم تفهموا باللي 12 بيت معناتها لي 1 كاع 1 حتى ل 12 بيت هي اللي تقابلها بلانيشال معناتها ديفولت. دونك ال 4 فولت تاعي هادية شحال يقابلها؟ دونك احسبوها لي قولوا لي. ديروا لي لايك دو 3 قولوا لي. بون لا يخدم سور بي سي بيان سور يقدر.
راني نستناكم. بون لا سيسيون هادي تخلص ابري مينوت. دونك ابري مينوت يغلقها الزوم بيسك جازو 40 مينوت. دونك مورا عاودو تدخلوا كي تنغلق عاودو تدخلوا وحدكم. كنت تحاولوا ولا لا؟ كاين اللي يحاول يلقاها. دونك 4 فولت شنو الكود نيميريك اللي قابلها؟ راكو تحاولوا ولا نستنى وحدي؟ يا شيخ انا نسيو شيخ بصح جات لي ريزلتا بيزار. ريزولتا بيزار. 4,8 طاحت لي الصالون هذيك. Merci. دوك نكملوا. الو نكملوا. قلنا حبينا نعرفوا الكود نيميريك اللي قابل 4 فولت. دونك الزميل تاعكم قال لكم نديروا لا ريغل دو 3. دونك نستنى في الجواب تاعكم. دونك الكود نيميريك اللي قابل 4 فولت. تخرج لنا 1638 كيما ونردوها ان بينير. بون نقعدوا في ديسيمال 1638. 38. دقيقة نفيريفي. تري بيان. دونك كيفاش درتيه؟ بون قلنا 10 فولت سي 1112 بيت. لي 12 بيت رديتهم اون ديسيمال سي 4095 ونديرو علاقة ثلاثية ونخرجوا تري الريزلتا بيان تري بيان. دونك ومن بعد ترجعيها بينار. اون بينير. صح. دونك نجيو لا ريبونس. دونك مود 1 l'analogique. Bon, la question qu'on a, كيما في لو كار تاع موديل انتري tout ou rien ou la entrée numérique. La réponse, l'adresse, code fonction, بعد يجي الكود نيميريك تاع l'entrée 2 اللي هو la conversion تاع 1638 en binaire تاع deuxième entrée.
ومن بعد يجوا لي اكس هنا تاع البريمير اونتري، دونك ما يهمنيش لا فالور تاعها باسكو ما راهيش مبرونشي ما نستعمل فيها، دونك نروبلاسيها بدي اكس. صح. دو كان في نفس الوقت نحاولوا نجاوبوا على كيسيون سي. قال لك calcule l'efficacité de ce protocole de l'efficacité de protocole pour chaque réponse. دونك هنايا قلت لكم l'efficacité تاع البروتوكول كيفاش تنحسب. عندي نومبر دو بيت اوتيل على النومبر دو بيت ترانسمي، مثلا النومبر تاع لي بيت اللي يحتاجهم اللي فيهم فايده، ونومبر دو بيت توتال اللي تنبعث. دونك كيما تشوفوا هنايا نعاود نولوا البريمي كا شحال بعثنا بيت. بون في لا ريبونس باك كتبنا لا ريبونس باك شحال لا ريبونس شحال فيها بيت قولوا لي. نومبر توتال 9 بيت. 9 10 بيت. كاين 10 10 10 10 شحال فيهم شحال واحد فيهم اللي فيه فايده ولا كومبيان دو بيت اوتيل؟ واحد. ما قلتلكش شحال ماشي نحكي غير على الشون تاع لي دوني، نحكي كاع لا والله درس ما فيهاش فايده. فيها فايده هي اللي تدخل الماتر منين جات لافورماسيون. 7 لا 7 7 7 دونك ليفيكاسيتي 7 sur 10 دونك 70%. دونك انا ملاحظه لو كان جاو لي زوتر 3 بيت مستعملين، معناتها هنا لو كان جيت مستعمل برونشي ال 1 و 2 و 3 و 4 دونك في هذه الحاله لو رابور تاعي راح يكون 10 sur 10. معناتها الميساج تاعي كاع واش فيه نحتاجو، دونك ما كاش تبذير في لابوند باسون تاعي. بون دوزيام كا قولوا لي شحال نومبر دو بيت توتال؟ 12 24 و 6 30 وشحال نومبر دو بيت اوتيل؟ 12 و 6 18 تري بيان. دونك 18 sur 30 عندي افيكاسيتي تاع 60%. وهنا نفس الشيء لو كان جيت استعملت لي دو، معناتها لو كان جات هذه معلومه نحتاجها راح تكون ليفيكاسيتي 100%. دونك بون خلي لا كيسيون لا ديرنيير مول ليكزارسيس في لا فان تاع ليكزارسيس. نروحو لدوزيام مود. دونك توجو نعاودو نوليو الموديل توتوريال بصح المره في دوزيام مود. كيفاش تكون لا درام كيستيون تاعو. كيفاش تكون لا درام كيستيون تاعو. هاي جاوبوني لا درام كيستيون كيفاش تكون سيلون لو دوزيام مود. كيفاش نطبق على الموديل نيميريك على الموديل توتوريال 0 1 1 0 0. بون هذه لادريس. ها 0 0 0. صح. لادريس فاريابل هنا واش نحط؟ واش نحط هنايا؟ ادريس فاريابل. لادريس على فاريابل مي شحال تكون؟ شكون فيهم؟ الان 0 0. طري بيان. دونك الاولانيه باقي نستعملها معناتها نعطي لادريس 0 0. الاخرى اللي موراها 0 1 واللي موراها 1 0 والاخرانيه 1 1. دونك انا لا اون هي اللي باقي لي مبرونشيا هي اللي مستعمله. دونك هنا تكون ادريس 0 0 والكود فونكسيون 0. دونك الموديل انالوجيك. دونك هذه لا ريبونس. نو باردون. دونك la question, donc l'adresse spécifie la variable, 0 la question. Pardon, 0 c'est le code fonction. Donc la réponse qui va تكون ليطا تاع كيما الوالا كيف دونك شحال من بيت حيكون عندي هنايا في لي دوني؟
لو شون دي دوني شحال يكون عندي من بيت؟ ان بيت. 1 بيت شحال لا فالور تاعو؟ اه 1. كما قبيله بديناه ان. خلاص قلنا باللي الكونتاكت فيرمي يعتبروه 1. صح. دونك هذه هي لا ريبونس. دونك لا ميم كيما لا كيسيون وشنو يكون باك زياده الشون تاع لي دوني. ليفيكاسيتي تاع البروتوكول لا ريبونس نحكي على لا ريبونس. تكون 100% نو. 100% وي. باسكو على سبيسيفيت لا فاريابل اللي نحتاجها. سبيسيفيت لا فاريابل اللي نحتاجها. دونك كاع واش بعثت نحتاجو ولا كاع واش ريسيفيت نحتاجو. دونك نروحو لو كا انالوجيك. دونك هنايا الموديل انالوجيك selon le deuxième mot d'adressage. La question كيفاش تكون؟ ان 0 1 0 1. والادرس فاريابل 1 0 0 0 1 puisque c'est la deuxième entrée. Le code fonction 0 puisque lecture. Ou la réponse بون كيف دونك كيما شفنا في لا ريبونس تاع البروميي مود كيف بصح شنو برك راح تكون عندي اونطري وحده برك. 12 بيت. دوزيام 12 بيت تاع اونطري وحده برك. و بيان سور الكود تاع لا فاريابل. دونك شوفوا لا ريبونس فوالا. سقسيكم لو كادر هذا يبان لكم هذا الابيض والاحمر. ماك شوفوا فيه ان كادر فيه خطوط بيضاء وحمراء ما يبان لكمش. خلاص معليش. دونك قلنا لا كيسيون لا ريبونس لادريس تاع الموديل انالوجيك. هنايا سبيسيفي لا فاريابل 0 1 كما قال الزميل تاعكم. الكود تاع لا فونكسيون 0 وهنا لا فورماسيون تاعي لا ميم لي هنايا. دونك كيفاش تكون ليفيكاسيتي هنايا؟ دونك كيما من قبل 100%. 100%. دونك هنايا نحاولوا نستنتجوا شويه حوايج. فاش تهمني هنا ليفيكاسيتي؟ علاش راني كالكولي فيها؟ فاش تهمني ليفيكاسيتي تكون 100% ولا 60%؟ لا الطاي تاع ميسيون اوبتيميزي ولا الطاي تاع الميس لا طاي البيش تاعنا. ماشي هذا التعبير صحيح. نوبتيميزي وشنو؟ لي نومبر دو بيت اللي بعثناهم. كاين تعبير واحد اخر. نوبتيميزي l'utilisation de la bande passante. لا بونت. دونك ما نخسرش لي بيت. دونك نحتاج 20 بيت نبعث 20 بيت. 30 بيت نبعث 30 بيت. ماشي نحتاج 10 بيت ونبعث ميساج فيه 30 بيت. دونك في هذه الحالة راني نستهلك في لا بوند باسون تاعي بلا ما راني نكسبلواتي فيها 100%. دونك هذا بروميي بوان. دوزيام بوان في لو دوزيام مود. دونك لحد الان يبان دوزيام بون ديجا نتوما شكون يبان لكم خير دوزيام مود ولا بروميي مود؟ في هاد لو كا دوزيام مود. في هاد لو كا صح. اسكو كاين كا وين يكون بروميي مود فيه خير من دوزيام مود؟ يكونوا كيف ماشي خير. شنو هو لو كا؟ غير يكونوا كاع لي زونتري ولي سورتي معمرين. صح طري بيان. لي زونتري طري بيان. دونك كي كيكونوا لي دو هنا نضربوا مثال بموديل انالوجيك كيكونوا بزوج مبرونشين ان ان برونشي و ان دو برونشي. دونك كيفاش نولي نخدم بالدوزيام مود؟ دوزيام سيك نبعث دو فوا باش نولي نبعث دو فوا. دونك كيستيون ريبونس pour la première entrée ou question réponse pour la deuxième entrée. دونك في هذه الحالة شكون يولي خير؟ الاولاني يولي بروميي مود خير باسكو بروميي مود يبعث لي كلش على ضربة. معناتها كاع لي زونطري تخيلوا راهم ستة مبرونشين دونك بلي دو دونك لي دو يجوني في طرام وحدة.
Par contre, le deuxième mode, un des adressage par variable. Donc, كل variable, question-réponse, question-réponse. Donc, ça dépend الحالة اللي رانا فيها. الحالة اللي رانا فيها شكون خير؟ شكون بريمي مود ولا دوزيام مود؟ بصح في بالكم علاش كاين هاد التفريق هذا؟ علاش داروا دوزيام مود؟ علاش كاين بريمي ودوزيام مود؟ وقتاش معناتها اسكو فريمون صح نقدر نحتاج دوزيام مود؟ معناتها اسكو نقدر نحتاج صح لادريساج بار فاريابل؟ معناتها علاش ما نستعملش لي زونطري تاوعي كاع وخلاص؟ ولا نشري موديل ديكستونسيون ولا موديل اللي يكونوا فيه نومبر دونطري على حسب البوزوان تاعي. قاعد نحتاج دو زونطري نشري زوج، نحتاج ربعة نشري تاع 4 وهي رايحة. وفي هذه الحالة المود بريمي مود راح يكون خير. واش رايكم؟ واش رايكم في هذا الريزونمون؟ شو عنده تعليق؟ كاين زعما مثال لي دوني نحتاجوهم بلي فريكامون على لي دوني وحدوخرين. وي هذه حاجة طري بيان، وي ملاحظة مليحة. بصح أنا حبيت حاجة واحدة أخرى. هادو لي موديل ديكستونسيون هادوما اسكو يكزيستيو سولون لو بوزوان تاع كاع الناس، سولون لي بوزوان تاع كاع الناس. نو دونك شركة كي تخدم هاد لي موديل ديكستونسيون ولا لي موديل دونطري ولا موديل دو سورتي كي تكوميرسياليزي لي سوليسيون تاعها اسكو راح دير سولون كاع لي زونطري. معناتها تلقى موديل تاع اون اونطري تاع 2 تاع 3 تاع 4 تاع 6 تاع 8. جامي تلقى يا ربي 3 ولا 2 تيب. تلقى باغ اكزومبل تاع 8 تاع 16. بون تاع اون مسير ما اكزيستيش، مستحيل واحد يخدم الكارطة على جونطري وحده. 4 مانيش سير، مي على بالي 8 16 32 اكزيستيو. معناتها افترضوا اذا نتايا لقيت قدام غير تاع 8 يتباعوا وانت تحتاج غير 2 زونطري، بسيف عليك تشريها تاع 8. وي دونك في هاد الحالة دوزيام مود يكون افونتاجي خير. راكم معايا؟ ولو كان جيت لونطري نومبر دونطري اللي نحتاجو نلقى ليكستونسيون تاعو ولا نلقى الموديل تاعو، دونك خلاص بريمي مود خير. بقى نحتاج 3 زونطري، عندي موديل تاع 3 زونطري نجيبو نخدم به. دونك لا تجيب لي كلشي على فوا، ما نحتاجش نادريسي بار فاريابل. مي بيان سور ما نساوش لافونتاج اللي قالوا الزميل تاعكم دوكا. بعدا كاين دي فوا دي زونطري يحتاجون بلي فريكامون على دي زونطري واحد اخرين. دونك هنا واش راني قايلكم؟ بون هذه قلناها. سي بون. دونك هنا دوزيام اكزارسيس، شكون فيكم عنده ملاحظة؟ حاجة غامضة ماشي مفهومة نعاودها لكم. وي الكا الاول هذيك الساعه وين جات؟ الكا الاولاني وشنو منين جات؟ 7 7 لا قيديني هنايا هنا. بون هذا قلنا ليفيكاسيتي تاع البروتوكول. قسمت نومبر دو بيت اوتيل على نومبر دو بيت توتال. معناتها عندي هذا طعم ريبونس تاعي نومبر دو بيت توتال تاعها هو 10 كي تحسب به 1 لي اكس هادو 0 لادريس تلقى 10 لي بيت. هذا نومبر دو بيت توتال 300. هذا الدينوميناتور. هنايا من الفوق تكون عندي نومبر دو بيت اوتيل معناتها اللي فيهم فايده اللي نحتاجهم. كي تحسبيهم عندك كي تشوفي عندك 3 اللي فيهم حتى فايده. دونك وعلاش كاين 3 هادوما؟ بيسكي ماش تشوفي في الشيما هنايا عندي اونطري واحده برك هي مستعمله. بصح لي 2 بيت لي 3 زونطري الاخرين 2 3 والكات ماراهمش مستعملين. دونك البلاصه تاعهم اللي راهم ريزيرفيا لا لون بلاسمون ريزيرفي ما فيه حتى فايده بيسكو مانيش نستعمل فيهم. دونك سي بور سا عندي 7. دونك 1 2 زيدي 5 هادو عندي 7. مفهوم؟ صحيح. زيدو قلنا جوزو البروشان اكزرسيس.
صح. نروحو بروشان اكزرسيس. هنا دي كالكول دونك لازم تحسبوا. دونك اكزرسيس 3 عنده علاقه بالفريم تشيك سيكونس معناتها الكود دو كونترول ديرور افان دو فيريفي. بون حاجه برك هاد في دوزيام اكزرسيس البروتوكول اللي استعملناه مبسط دونك ما درناش الكود كونترول ديرور ما وريناش. Donc, هنا نهضروا عليه. Donc, afin de vérifier l'intégrité des données reçues via un bus de terrain, un code de contrôle d'erreur a été ajouté à la fin des trames transmises. Bon, marqué en rouge. Donc, pour permettre au récepteur de détecter les trames erronées. Donc, lesquelles parmi les trames reçues suivantes comportent une erreur de transmission. Donc, هنايا عندي 4 أمثلة تاع des trames transmises. Donc, هادو الكونتينيو تاع الميساج تاعي. دونك هنا ما حوس نفهم وراي لا دراس وراهم لي دوني وراي لا فونكسيون. شنو بيهمني هذا الميساج يقابلوا هذا الكود ديرور. بون عندي من الأ حتى دي. دونك عندي الميساج وعندي الكود ديرور تاعي. بون هنا يعطيك لكم لا فورمول اللي استعملتها بالكالكوليت الكود ديرور. دونك بارمي لي ميثود لي بلو سان. بون الكود ديرور كاين بزاف طرق باش تحسبوه. كاين اللي ساهلين كاين اللي معقدين. بون نعطيك لكم الساهل كاع هو الكزور. تعرفوا الكزور؟ تلاقيتو بيه الكزور؟ وي صح. دونك في الكترونيك نيميريك تكون تلاقيتو به. دونك كيفاش تكالكولي الاف سي اس هذايا الفريم تشيك سيكونس. اوكتي 0 كزور اوكتي 1. دونك اوكتي 0 كزور اوكتي 1. دونك الريزولطا كزور اوكتي 2. ريزولطا كزور اوكتي 3. ريزولطا حتى الدرني اوكتي 1. دونك راني حابكم دوكا لازم كالكولاتريس تاع الويندوز. كالكولاتريس فيها الكزور. شايفيني ولا لا؟ تبانكم كالكولاتريس هكذا ولا لا؟ نو ما يفهم. ماش تبان. طيب دونك هكذا راك تبان. وي صح. دونك يجو هنايا البروغرامر وراهو الكزور بيت وايز فوالا. دونك هذا هو الكزور. دونك هاي بون سحق كل واحد فيكم نكلفكم برك. دونك نسميكم كل واحد يحكم يطلع. دقيقة برك نعاود نبارطاجي باش تشوفوا البي دي اف. صح. دونك يبان البي دي اف هكذا. دونك نسميكم وحسبوا. دونك هنايا بوطيبان ليلى وسفيان إزقالوبان ويوسف بختاري. بون ديروا لي لاطرام ا فيريفيو. بون عاشوري توفيق وبروبا هاجيرة وجلاوي فلا ديروا لاطرام بي. فايزة بن موسي وهشام ومجاج هند ديروا لاطرام سي. واللي بقاو ما سميتهمش يديروا لاطرام دي. دونك سوداقي عبد الرحمن وليد بن شيخ وياسمين كيروس ديروا لاطرام دي. دونك هاي فيريفيو لقاو لي شكون اللي صحيحه بلا ما تشوفوا لي سوليسيون بيان سور. دونك ماذا بيا وحدكم تصيبوهم تاع تقولوا لي شكون اللي صحيحه شكون اللي غلطه. دونك نعاونكم شويه نفتح كالكولاتريس باش تشوفوا شويه. دونك هنا باغ اكزومبل نحب نكالكولي بون ندير ليكزاديسيمال باش لا تاعي راه بليكزاديسيمال. باغ اكزومبل ندير بي 7 كزور 5 1 مثال.
يساوي او 6. هذه النتيجة. دونك دو لا ميم فاصون نكمل. دو لا ميم فاصون نكمل حتى نلحق لافان تاع لاطرام. شيخ وي نديرو غادي نديرو لوكتي 0 كزور لوكتي 2 فوا ولا شي فوا؟ لا لا تكمل كزور ما كاش فوا. هادي 0 اكس هادية سي بور اكزاديسيمال. الكود هذا 0 اكس معناتها اكزاديسيمال. وي انا علاش قلت لي فوا؟ ما كاش فوا كاين غير لا كزور. لا ما شفتش خاطر غير شفت بارونتيز. كي واحد تلقى حاجة شيخ الاولى صحيح فوت 5 سي كيف صحيحة. شكون تاني عنده جواب واحد اخر؟ هاي جمعت البي والسي والدي. ولا في الالي عنده جواب واحد اخر اللي لقى ريبونس واحده اخرى يقول. الشيخ دوزيام هذا شحال لقيتها؟ البي هذيك انسي انسي صراحة انا كتبتها عندي. اللي راه معك البي ثاني فيريفيو. بقى السي ودي. السي ودي ما عندي حتى جواب لحد الان. الور سي ودي ما كاش جواب. شكون سي كالكوليهم؟ شوف معليش استنى بقى نفهم ما فهمتش. نعم
شيخ في لي كالكولاتي سيونتيفيك ما كاينش هاد الزواري. لازم دير بروغرامر. نو قصدي في الكالكولاتريس. نو ما شكيتش كالكولاتريس ريال. جو ريال. بونس با ما كاش كاع ليكزاليسيمال ما كاش داير. سي كاين فيه. كاين إكزاليسيمال؟ وي كاين. بلا. بيز. أستاذ دي غلطة. شحال لقيتيها؟ 9 أو 9 أو. نورمالمون تخرج 9 أف. صح دونك 9 أو صح. بقى سي. بون باش تفهموا مليح هذا سي لو ميساج ترونسمي معناتها هذا الكالكول هذايا تاع الترونسميتور هكذا. A0 سي A0 شحال تلقاو سي؟ A0 صحيحه قلتها A0 صحيحة. A0 صح. صحيح هذيك. اوكي وكان فيريفيو. دونك بون الاولانيه الاولانيه وتروازيام دونك صحاح 5 سي والتروازيام صحاح. دونك كيما البي والدي كيما لقيتهم غالطين صح. دونك هنايا بون هذه امبوسيبل تلقاوها نتوما مي عطيتها لكم زياده. سي ليرور وين جات. دونك انا كيفاش ليكزارسيس درتو كتبت قبل هاد لاطرام كتبت هاد لاطرام اللي نورمالمون يبعثها ترانسميتور هادي لاي بالفار. دونك كالكوليتي لها الاف سي اس تاعها حطيتو من بعد رحت بدلت ان بيت في لاطرام. دونك السات هذا رجعتو اف هكذا بيسكو علاش ريسيبتور كي فيريفي راح يدير لا ميم شوز راح يفيريفي هاد لاطرام يحكمها راح يلقى واش لقيتو راح يلقى الان سي. دونك يلعب لاطرام غلطه مي مستحيل يقدر يلقى لاطرام اوريجينال بيسكو انا درت ليكزارسيس دونك نعرف لاطرام اوريجينال. دونك لا ميم شوز بور بون سي قلنا صحيحه الا صحيحه ودي كيف دونك لاطرام وي. شيخ كاين دي كا وين مام يقدر يكوريجي ليرور وين راه جاي في لاطرام. بار اكزومبل انا ما على باليش شيخ اذا في هذه اللي رانا نقراو فيها هذه على بالي في الانفورماتيك في ريزو انفورماتيك اللي يقراو بار اكزومبل الشيخ كاين وين يقدروا يكوريجي لاطرام يعطيو له دي زانفورماسيون في لافان هو من بعد يدير دي كالكول يلقاو راه ليرور يكوريجي. طري بيان هنا علاش مستحيل تعرف باسكو علاش ديجا الكود ديالو راهو مكتوب الكود ديالو راه مكتوب سير 8 بيت عندي اوكتي واحد اوكتي واحد دونك اوكتي واحد شحال يقدر ياخذ من فالور 256 256 فالور. بون حسب كي تشوفوا نتوما الميساج اسكو عندي 256 كومبينيزون صح واسي شوفوا شحال عندي الاوكتي سيزو. دونك كاع هذا 1 2 3 4 5 6 و اكزاديسيمال دونك 6 فوا 8 شحال 48 دونك 2 بويسونس 48. دونك هاد لي طرام يقدروا ياخذوا 2 بويسونس 48 كومبينيزون كي ناخذ كاع الحالات بون تيوريكمون كون معايا وي اسكو 2 بويسونس 48 شحال تقابلهم ان كود ديالو تاع اللي ياخذ 256 فالور. اسكو فهمتوني ولا لا الكود ديالو في اوكتي واحد يقدر ياخذ 256 قيمه بصح الميساج تاعي يقدر ياخذ 248 قيمه. حبيت نقول لكم بلي الكود ديالو هذايا
يقدر يقابلوا الاف، كاين الاف الاحتمالات. لو كان تقسم 2 بيسونس 48 على 256 تعرف باللي شاك كود ايرور كاين بزاف احتمالات. ايه ولا لا؟ معناتها ماشي كل طرام، لا كل كومبينيزون عندها كود اونيك تاعها. راكم فاهمين؟ دونك مستحيل بالكود ديرور نقدر نستنتج لا طرام. هذا اصلا اذا كان الكود صحيح، فما بالك اذا كان غلط. معناتها كيفاش حنعرف الغلطه وين جايه اكزاكتومون؟ واش من بيت صارت فيه الغلطه، ولا اسكو كاين بيت واحد ولا دو ولا طروا ولا بلوزيور. من هذا البوان دو في تبان مستحيله. الشيخ تسمى الى دوك يعطونا الكود ايرور جوست باش نعرفوا يعرف بلي غلطه. هذا ما كان مي في هذا الميثود. دونك ما باليش انت واش الميثود راك تحكي عليها، ما نقدرش نهضر. مي نهضر على ليكزومبل هذا تاعنا. فوالا في تقدر تعرف بك اسكو لا طرام تاخذها بعين الاعتبار ولا تهملها. هذا ما كان مي باش يكوريجيها امبوسيبل. شيخ صافي دير هذا الكود هذا جور ليميتور يبعثوا للريسيبتور وما دي كومباريه ولا كيفاه؟ يكومباريه. الريسيبتور يعاود نفس الحساب، يحكم الميساج. اوكي يعاود نفس الحساب، الريزولتا اللي يلقاه يكومباري. دونك بروميي كاح يلقى كيف 5 سي، في تروازيام كاح يلقى A0 كيف. دونك الطرام يجوزها يخدم بها. تحت دوزيام كا كاتريام كا ما يلقاش كيف حيلقى 1 سي و 9 او. وليرا الشيخ منين نجي اون جينيرال؟ دوكا سا ديفون. تقدر تكون انترفيرونس الكترومغنيتيك، قال لا ليني ديالك سي باني لا لين تاعك تكوبلا معاك تبدل في وسط تكوبلا معاك كاش ميساج كان في الهواء، كان ميساج الكترومغنيتيك خسر لك الميساج تاعك. ولا بوتيتر او نيفو ترانسميتور قال في لو مومون البيت اللي راه يخرج سي با صرا بروبليم في الترانسيفر الكول سيركوي ولا جو سي با. الشيخ كيما لا ميثود جو بونس با يوتيليزي دوكا باسكو البيت تاعهم ماذا بهم لانفورماسيون توصل جوست خير ما يعاودوا ثاني يبعثوا فوالا. لا يكونوا يستخدموا دي ميثود جدد على هذه وين يكوريجي ليرور ديريكتومون. هما شوف قلت لك هذا لو بلو سامبل مي يستعملوها، ماشي معناتها ما تلقاش يستعملوها باسكو علاش هو مو يفيدك. طرا ما فيهاش فايده. ما تنساش باللي لونفوا ولا ريسبسيون ما يحبش سون زاري. معناتها الماتري يقعد سون زاري ينتيروجي لي زيسكلاف تاعو. معناتها اذا هذه غلطه اللي موراها تجي صحيحه. فاهم؟ دونك سي با لا فان دو موند اذا لقيتي كانت طرا وحده غلطه. حنا هنا ماناش نديرو في لي ميساج كبار كيما في الانفورماتيك. وي ميساج صغار هنا. بون تاع كاين هذوك لي ميساج لي سي ار سي 32 صعاب فيهم قسمه. تقسم دي بولينوم، تحكم الكود بينار تاعك، تقسموا على اون فالور نيميريك وتريح تقسم بلوزيور فوا حتى تشكل ان ميساج ولا تشكل ان كود ايرور. تحبوا تشوفوا ويكيبيديا طلعوا عليه. فايده يكومبليكسيو كل ما تكومبليكسي كل ما خير. انت دوكا هذا قلت لك فيه وي بيت برك. فيه وي بيت برك. دونك وي بيت هاد لي وي بيت مثال يقدر يقابلهم كاش 1000 ولا 10000 تاع 10000 احتمال تاع طرام اوريجينال. هكذا دو بويسونس 6 كاين تاع 32 كاين تاع 16 بيت. دونك لي 16 و 32 بيت هذوك راح يقابلهم احتمال اقل. بون بوتيت تدخل فيها لا كوريكسيون كيما كان يقول الكوليك تاعكم بوتيت يحتاج في لا كوريكسيون سي بور سا كومبليكيو لي كود ايرور. بالكم من الكود هذاك يعرفوا وين هي ليرور بوتيت. ممكن الشيخ على الستاج اللي درنا تاع هذه تاع كوميونيكاسيون مع ستاسيون فيسات مع ساتيليت. الشيخ كان عندهم بروبليم لا فريكونس اللي يشريوها غاليه. لا فريكونس ريزيرفي اون فريكونس فوالا. الشيخ باش ما يخسروهاش تما ماذا بهم كي يبعثوا لانفورماسيون ما تكونش
شغل تكون اوتيل ماشي تكون ايروني يعاودوا يبعثوا كاع ماذا بهم هما يتيليزيو يستفادوا الماكسيموم في هذا الشيء يتيليزيو ميثود وين يكوريجي ديريكتومون ليرور ميم تبعث لهم ديرو تكوريجي ديريكتومون طري بيان طري بيان هادو سيرمون دي زالغوريثم افونسي كومبليكي افونسي باش تقدر تلحق وين تلقى ديتيكتي ليرور. الشيخ هي برمي اللي قالوا لنا عليها هذيك بيت ريت ما على باليش باش نفهموها لقيناها. بون بيت ريت واش مع بيت ريت معناتها سي لو طو دو ترانسميسيون كيتسمى كيتفهم بيت ريت معناتها سي لو طو دو ترانسميسيون دي بيت بيت ريت نسيت اكزاكتومون واقيلا اسم واحد اخر. ايوا والله ما اكزاكتومون عندها في لا ليسونس درناها وما ادري اذا لقيت اسمها اكزاكت من بعد. اوكي بون لا سيسيون حيغلقها قبل ما تنغلق اللي يغلقها الزوم. دونك العشيه ان شاء الله عندنا سيونس على 1:30 ندخل دوزيام شابيتر نتيديو مليح لا ليزون ار اس 485. دونك هي ار 132 اذا كفانا الوقت بدات نروحوا للمود بيس. هاكا دونك العشيه ان شاء الله ان شاء الله. ان شاء الله.